السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم قناة سماء أشكين. خبر جديد، خبر حصري بخصوص الأخوين رجاء وعمر بالمير أنه تم منعهم من دخول الأراضي الأمريكية بالمرة. السبب اللي أدى لهذا المنع غادي نشوفوه في هذا الفيديو. حسب موقع اش نيوز كيقول بأن الفنانان رجاء وعمر بالمير تم منعهم منعا كليا من أنهم يدخلوا الأراضي الأمريكية. علاش؟ لأنهم حياوا واحد السهرة دون أن يكون عندهم أي ترخيص قانوني للعمل. وطبعت السلطات الأمريكية لجواز السفر ديال الشقيقين رجاء وعمر برفض دخول مدى الحياة، لأن القانون الأمريكي لا يسمح بالشغل إلا للمقيمين بالولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، ويكونوا دوك الناس كيخلصوا واحد الضرائب. ولكن الإخوان بالمير كانوا سافروا لأمريكا لإحياء حفل بأورلاندو في إطار الاحتفالات ديال المسيرة الخضراء في شهر نوفمبر الماضي. قبل كانوا عندهم موافقة ديال هذاك الحفل، ولكن من بعد عاودوا داروا واحد حفل آخر بدون علم السلطات ولم ياخذوا أي ترخيص. لهذا السبب تم أخذ هذا الإجراء ضدهم بأنهم منعوهم من دخول لأمريكا بشكل نهائي بصفة كلية، لأنهم ما احترموش القانون ديال هذيك الدولة. تم سحب جواز السفر من عندهم.